تحركوا. أنا جاي على الطريق، بعت له للغراب موقع المطعم. تمام. تحرك. رح أوصل لك بعد شوي، استنى. خليتهم يحاوطوا المكان منيح؟ لا تقلق، كل واحد بمكانه. أول ما يقرب الغراب الشباب رح يخبرونا. برأيك بيجي؟ إيه أكيد جاي. لهلا ما مر من الطريق؟ تمام. قلت لك ما رح يجي أبداً. بورا. منه؟ ايه منه. وصل مريم على بيتها. بورا شوفي. عمل اللي قلته. يلا تعي. يا روحي يا ابني يا عيوني انتو. حبيبتي.